السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم معايا قناة ام ياسين لتعليم الكروشيه. اليوم غادي نخدمو واحد الملاقيه او نسطو، ممكن تخدميها على اي شكل يعجبك، ديال المرواج الصغير. نبداو على بركة الله. هاد المرواج نسطق كنحتاجو الكروشي رقم 12، هو باش كنخدم انا الحرير. نبداو كندير 3 سلسلة، في اول سلسلة غنخدم 3 عمود، جوج سلسلة، غنعاود نخدم في نفس الفراغ 3 عمود، دابا غندير 3 سلسلة، ندور العمل، غنمشي لدوك جوج سلسلة اللي درت في الوسط، غنخدم فيهم 3 أعمدة، 3 ندير جوج سلسلة، ندير عاوتاني 3 أعمدة، ندير 3 سلسلة، نقلب العمل، جوج سلسلة، 3 أعمدة، واحد، جوج، 3. غندير 3 سلسلة، نقلب العمل، ندير 3 أعمدة، جوج، 3 أعمدة، جوج سلسلة، 3 أعمدة، دابا غادي نديرو فهاد الفراغ هذا ديال 3 سلسلة، غنديرو 5 أعمدة ما بين كل عمود وعمود، جوج سلسلة، جوج سلسلة، 3 عمود، عمود ثالث، جوج سلسلة، عمود، جوج، غيتشكلوا لنا 5 ديال السلسلات، 5 ديال الفراغات، 1 2 3 4 5 و6 ديال الأعمدة. دابا غادي نجيو لهنا وغادي نثبتوه فهاد فين عندنا بغرزة حشو، عندنا 3 سلسلة، غنديرو 1 سلسلة، نقلبوا العمل، غنجيو لاول فراغ ندير فيه غرزة حشو، سلسلة، عمود، في نفس الفراغ سلسلة، غرزة حشو، وكنثبتوه هكا كنزيروه. عاوتاني نمشي للفراغ الثاني، ندير غرزة حشو، سلسلة، عمود، سلسلة، غرزة حشو،
ونزيرها بحال هكا. ندير عاوتاني غرزة حشو، سلسلة، عمود، سلسلة، غرزة حشو. نديرو غرزة حشو، سلسلة، عمود، سلسلة، غرزة حشو، غرزة حشو، سلسلة، عمود، سلسلة، غرزة حشو. إلا لاحظتوا معايا ها هي تكونت لينا هاد المراوجة ديالنا في النصف. دابا غندير 3 سلسلة وغنمشي للفراغ ديال 2 سلسلة، غندير 3 عمود، 2 3. 1 2 سلسلة، ونعاودو 3 أعمدة في نفس الفراغ. دابا غنجيو لهاد الفراغ هذا. الا لاحظتوا معايا عندي هاد الفراغ هذا وعندي هذا. دابا غنجي لهذا غادي ندير فيه 5 فراغات 6 أعمدة. 1 2 سلسلة، 2 سلسلة، كنديرو 2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة، عمود، حتى كنعملو 5 ديال الفراغات. 1 2 3 4. خصنا واحد الفراغ. دابا غادي نجي لهاد الفراغ هذا وغندير فيه غرزة حشو، سلسلة، ونقلب العمل. غندير غرزة حشو في أول فراغ، سلسلة، عمود، سلسلة، غرزة حشو. كما قلت لكم نثبتها باش تعطيني داك الشكل مسنن. سلسلة، عمود، سلسلة، غرزة حشو، غرزة حشو في الفراغ الموالي، سلسلة، عمود، سلسلة، غرزة حشو، غرزة حشو، سلسلة، عمود، سلسلة، غرزة حشو، غرزة حشو، سلسلة، عمود، سلسلة، غرزة حشو. إلا لاحظتوا معايا ها هو تشكل لينا المراوجات ديالنا الاولين. دابا غادي ندير 3 سلسلة وندير 3 أعمدة في الفراغ المكون من سلسلتين، 2
3 جوج سلسلة 3 كما قلنا 3 سلسلة 3 سلسلة. دابا غندير درنا 3 أعمدة جوج سلسلة 3 أعمدة. دابا غادي نديرو 3 سلسلة ونقلب العمل. جوج سلسلة 3 أعمدة قلب العمل. دير 3 سلسلة قلب العمل نعمر 3 أعمدة ثاني سلسلة دابا الا لاحظتوا احنا دابا وصلنا للفراغ اللي خصنا نخدمو فيه عاوتاني 5 عفوا 6 أعمدة 5 فراغات.